اطلع اطلع. صدام غالي غالي رئيسنا غالي غالي صدام. روح روح. تلك لم تكن مجرد كلمات أغنية ستتكرر آلاف وربما عشرات آلاف المرات على مسامع العراقيين، بل كانت الإعلان الإعلامي عن الولادة الحقيقية للقائد المتفرد الأوحد للعراق، فالعرض الأول لها على شاشات التلفاز والراديو في 20 من يوليو من عام 1979، أي بعد 4 أيام من تولي صدام حكم العراق في 16 من يوليو، عقب إذاعة خطاب استقالة الرئيس أحمد حسن البكر، تاركا جمل العراق بما حمل لنائبه حينها صدام. الأغنية بحد ذاتها كان الصادم فيها أنها الأولى التي تتغنى بشخص الرئيس لا بالحزب القائد، بعد أن اعتاد العراقيون على نوع من الأغاني الوطنية التي تمجد حزب البعث فقط، ما مهد الطريق للصدمة الحقيقية بالإعلان السياسي عن ميلاد القائد الأوحد. يومان مرا على العرض الأول للأغنية و6 على تسلم صدام الحكم، فكانت دعوة صدام كبار الرفاق إلى قاعة الخلد لعقد اجتماع في 1979. بدأه صدام بالحديث عن تآمر البعض على الثورة والحزب، ثم تخلله تلاوة أسماء عشرات المتآمرين بحسب صدام، ليخرجوا واحدا تلو الآخر من القاعة، ثم انتهى بهتاف من تبقى بالقاعة لصدام، الذي بدا يبكي على الرفاق المتجهين إلى حتفهم بأمر منه. لكن كيف مهد صدام لما بات معروفا بحادثة قاعة الخلد أو مجزرة الرفاق؟ وما هي أسرار هذا اليوم الذي جعله يتفرد بحكم العراق حتى الغزو الأمريكي وسقوطه عام 2003 ثم إعدامه؟ قفازات حافظ بالعراق. منذ عام 1932 مع إعلان استقلال العراق عن الاحتلال البريطاني، شهدت البلاد تاريخا طويلا من الاضطرابات والانقلابات الناعمة منها والخشنة، حتى وصل العراق إلى المنعطف الرئيسي الأول منذ الاستقلال بالانقلاب الأول لحزب البعث في 8 من فبراير عام 1963 على الرئيس حينها عبد الكريم قاسم. لكن الأمور لم تدم للبعث طويلا، عندما عاد الرئيس عبد السلام عارف لينقلب عليهم في 18 من نوفمبر من العام ذاته، إلا أن البعثيين لم يتخلوا عن حلمهم بالحكم ليصلوا إليه أخيرا عبر انقلاب عام 1968 على الرئيس عبد الرحمن عارف الذي خلف أخيه عبد السلام. حينها دان حكم العراق للبعث بتولي اللواء أحمد حسن البكر السلطة، مع تعيين صدام حسين نائبا له. نحو 11 عاما مرت على تولي البكر مقاليد السلطة، لكن نفوذه كان يضعف يوما بعد يوم لحساب نائبه صدام. ومع حلول عام 1979 بات الرئيس البكر يعاني من أمراض عضوية ونفسية شتى جراء وفاة زوجته ومقتل ابنه محمد الذي كان يعمل رئيسا لمكتب والده الرئيس في حادث اغتيال يقول معارضون لصدام إنه من دبره، لأنه كان يعد العدة للاستيلاء على السلطة. شعور صدام كان حينها يتنامى أن البكر بدأ محاولات جدية لتحييده وتغييبه عبر الاتفاق مع حافظ الأسد رئيس سوريا وأمين حزب البعث فيها حينها، واتخاذ الكثير من الإجراءات في طريق الوحدة بين البلدين.
ثم جاءت الشعرة التي كادت تقسم ظهر صدام بعد أن ألقى الرئيس أحمد حسن البكر خطابا ذكر فيه أن حافظ الأسد هو أفضل من يتولى رئاسة هذه الدولة المنشودة بعد البكر طبعا، على أن يكون أحمد حسن البكر رئيسا عند التأسيس والأسد نائبا. حينها أدرك صدام حسين أن حلمه بالحكم بات على كف عفريت، خاصة وأن أنصار حافظ الأسد وأذرعه الخفية تتحكم بالكثير من قرارات مجلس الثورة بحزب البعث العراقي. فما كان من صدام إلا الإسراع بإخفاء الرئيس البكر بحسب تقارير إعلامية ومنعه من الظهور في أي مناسبة إلى الإعلام، مع نشر أنباء عن مرض البكر وعدم قدرته على إدارة شؤون البلاد. أغنية ومجزرة الرفاق. بعد إخفاء الرئيس تضمنت الخطة دعوة قيادات الحزب إلى اجتماع استثنائي لم يحضره صدام، مع البقاء قريبا من مكان انعقاد الاجتماع ونقل كل التفاصيل له أولا بأول. وكان الهدف المعلن منه اختار الأعضاء برغبة الرئيس البكر الاستقالة، وأن النائب صدام يرفض تولي الأمر، ما يعني ضرورة اختيار قيادات الحزب خلفا للرئيس البكر قبل إعلان استقالته. فيما كان دور رجال صدام في الاجتماع طرح ضرورة إقناع صدام بقبول تولي منصب الرئيس بل وإجباره عليه، إلا أن الاجتماع انتهى كما توقع صدام دون الوصول إلى أي نتيجة، إذ كان الهدف الحقيقي منه فقط معرفة أسماء من سيعترضون على صدام. وبالفعل ما أن خرج الجميع من الاجتماع حتى وضع صدام جميع من رفض الضغط عليه ليكون الرئيس تحت مراقبة رجاله بالمخابرات. وما هي إلا أيام حتى ظهر الرئيس أحمد حسن البكر على شاشة التلفاز معلنا تنحيه عن السلطة لأسباب صحية، وتولية صدام مقاليد الحكم في 16 من يوليو عام 1979. وبعد 4 أيام فقط تيقن العراقيون أن حقبة صدام لن تكون كغيرها، عندما بث التلفزيون العراقي لأول مرة أغنية تتغنى بشخص الرئيس القائد الأوحد. يومان آخران مرا قبل أن يدعو صدام مجددا في 22 من يوليو رفاقه كبار البعثيين إلى اجتماع بقاعة الخلد ببغداد ليفاجئ الجميع بالحديث عن مؤامرة كبرى على البلاد لتسقط تحت حكم حافظ الأسد. وكانت البداية مع محيي عبد الحسين مشهدي سكرتير أحمد حسن البكر. البداية بأحد المتآمرين من أعضاء القيادة هو محيي عبد الحسين وقاعد الآن ينصر، لأنه هو سكرتير الرفيق أحمد حسن البكر. حيث قدم صدام مشهدي وهو أحد قادات الحزب أنه أهم طرف بالمؤامرة، وكلفه بإذاعة أسماء جميع المتورطين قبل أن يتدخل صدام ويقول اللي يسمع اسمه يخرج برا. ثم توالت مسبحة خروج الرفاق نحو مثواهم الأخير، سواء القبر أو السجن، وصوت صدام يجلجل. مباشر عليك، اطلع اطلع. نزل كلهم قايلين. وبعد الانتهاء من ذكر الأسماء كان صدام يمسح دموعه حزنا على رفقاء الحزب وبيده سيجاره الكوبي، ثم بكى باقي الرفاق الأوفياء تيمنا بالقائد، بينما هتف من تبقى لصدام وفي الصوت حشرجات بكاء وفخر بما فعله القائد. الذي أسس من خلال الواقعة المسمى بمجزرة الرفاق عصرا جديدا ظل فيه صدام حسين الحاكم المطلق للعراق حتى سقوطه بيد الأمريكان. وأنت لو كنت في حادثة قاعة الخلد في أي صف كنت ستكون؟